الو، مساء الخير عليكم. هذه غير introduction. السلام عليكم يا جماعة، واش راكم؟ ça va؟ توحشتكم، ça fait très longtemps ما لعبت في ماينكرافت. كيفاش نبداوها؟ نبداوها avec un petit tutoriel اللي بروميتو نديرو زعما في DZ Cube، وما كانش عندي الوقت، كان رمضان وكل شيء، لا ما تورنيتش les vidéos في رمضان. علاش راني قلتها في فيديو واحدة اخرى؟ راكم تشوفوا باللي la création تاع l'usine، حبيت نوسي une usine اليوم تاع Enderman. Donc la création تاع l'usine تاع Enderman نوسيها en mode ماشي créatif، نوسيها en mode survival. OK، باش كي هكذا باش كي تشوفوا كاع يتيك كيفاش تقدروا نتوما تانيك تبنوها en mode survie بلا ما تواسوا le mode نقول عليهم créatif. Alors le dragon on l'a buté، نوري لكم برك بلاصة تاعو. Alors استنى قبل ما voilà le dragon on l'a buté، خدمنا طريق. هاليك la fontaine اللي هي مازال ما نحيناش l'œuf، mais حنا ما انتريسيناش، ما تنتريسيناش وراك la fontaine. اني بريباريت quelques trucs اللي نسحقوهم pour la ferme à Enderman. وشنو la première des choses؟ الواحد لازم يبعد من الليل، هادية لازم تبعد من الليل، تدي معاك تروح à peu près 60 ماشي 64 128 blocs تبعد عليهم، donc يديسبونيو كاع les Enderman. OK، donc راكم تشوفوا بلي بريباريت شوية بزاف les blocs. انا نحب نخدم بالكوارتز، ندو les torches معنا bien sûr نسحقوهم، glowstone من بعدها بالشباح، هادو pour la construction. و pour l'usine à Enderman نسحقو des pommes d'or cheatées ولا des potions، نسحقو une étiquette pour donner un nom، نسحقو une enclume، نسحقو un petit tapis، نسحقو un siège تاع truc، نسحقو les ender eye، هادو لازم لنا بيهم باش كين on va faire spawner le ender meat. OK، donc l'usine تاعنا va consister à كيما يقول لك à faire كيما يقول لك un piège à Enderman pour كيما يقول لك بال ender meat. تعرفوا بلي راهم باش كي تعرفوا نتوما بلي 64 يعطيك 128، ça veut dire كي يكملوا خلاصوا les stacks هذوما، ça veut dire راني j'ai atteint mon niveau. OK، hop voilà، بداونا. Voilà حنايا انا je vais faire une toute petite ellipse قسما نوصل بعد على الطريق تاعي ون donc je vais faire une petite ellipse قسما نوصلوا le point تاعنا limite تاعنا 128 blocs، ومن بعد نعاود نولي لكم. OK، هيا à tout de suite. Voilà, donc on a atteint notre niveau. Voilà, donc هذا هو رانا à peu près 127e bloc. ومن بعد يجي le 128e bloc. هنا on va faire notre كيما نقول لك notre piste, notre plateforme وين يسبونيو les Enderman. هنا نشعلوا الدنيا شوية باش كي ما يسبونيوش les Enderman في الطريق. OK، نجيبو ال matériel تاعنا، نجيبو الكوارتز كيما نقول لك. Voilà، ندو معنا شوية كوارتز، تاك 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 تاك، ندو معنا la table d'enchant تاعنا. Voilà، ونعاودو نولو نبنو اسمو تاعنا la plateforme. Voilà، voilà حنا نبداو نبنو في la plateforme تاعنا. Voilà عندنا انا نبني بال voilà et voilà c'est bon، نبداو نبنو. Une plateforme, انا نواسي une plateforme تاع, je sais pas moi, 25 fois 20 fois 20. Alors زوج أربعة ستة ثمانية 10. OK, voilà. كي تكونوا بنيتو هذه la plateforme تاعكم سونترال, لازم تلقاو le pilier central تاعكم, توسو في الوسط un pilier central. زوج أربعة ستة ثمانية 10, normalement هذا هو le pilier central تاعكم. نشوفو هنايا زوج أربعة ستة ثمانية, voilà exactement, très bien كاع. Donc هذا le bloc central تاعنا. OK, واش رايحين نواسو دوكا؟ دوكا حنايا رايحين نبنو le piège تاعنا. OK, راكم تشوفوا بلي طورشينا bien اسمو يسبونيش les endermen. حنايا نبنو نعلو, qu'est-ce qu'on va faire؟ هذه la plateforme تاعنا كيما يقول لك هنا يطيحوا عندنا les endermen. OK, وكيفاش الواحد يبنيهم؟ Donc تخلي toujours deux blocs وهنايا توسيل la cage تاعك enderman. Donc نسحقوا حنايا الحجر تاعنا الاخرين, نروحو نجيبوهم ونعاودو نولو ليكم نكملو نخدمو l'usine تاعنا. Voilà, دوكا نبداو. قلنا نخلو حنا ندوز زجاج باش كي نوصلوها تجي شابه. نخلو deux blocs وهنايا تبدا la cage تاعنا. Donc هنايا هنا les endermen ils sont faits كيما يقول لك 3 blocs de hauteur. حنايا نخلو غير deux blocs, راكم شايفين لهنايا deux blocs vides, ومن بعد بالنهايه تبدا la cage تاعنا. Alors deux blocs de chaque côté. OK, deux blocs لهنايا normalement تجي من هنايا. Donc هذا à peu près deux blocs هنايا تجي لهنا, راكم شايفين deux blocs, deux blocs. Voilà, دوكا هذه هي la cage تاعنا اللي يطيحوا فيها les endermen. OK, كيفاش حنا نواسو حنايا دوكا؟ لازم نعلوها à 43 blocs de hauteur. وشنو 43 blocs؟ منين يبداو les blocs؟ هذا هو ال premier bloc, و le dernier bloc c'est la plateforme اللي يمشيو عليها les endermen. هذيك هي c'est la 43 bloc كيما يقول لك. OK, حنا نعلو هادوما les الزجاج تاعنا نعلوه حتى le 43 bloc. OK, حنا واش راح نواسو؟ باش كي تجينا الخدمه سهله نروحو نجيبو le seau d'eau تاعنا باش كي نوصلوا la hauteur تاعنا ونخدموا la plateforme, la dernière plateforme تاعنا نقدروا نحبطوا ب le seau d'eau. شغل petit ascenseur فهم هابطين طالعين. Donc نواسو une petite ماشي ellipse, نواسو une petite, c'est une petite ellipse ونتلاقاو ومن بعد كي نعلو هديه à 43 blocs de hauteur. OK, هيا à tout de suite. Voilà, donc رانا كملنا le niveau 42 هدايا. واش يجي فوقو؟ Bien sûr que يجي فوقو، انا نسيت déjà الاسمو تاعي، يجي فوقو une couche تاع quartz. Donc هذه هي la plateforme اللي سبونيو عليها les endermen. OK, voilà نكملو هذه. Voilà, donc هذه هي la plateforme نكبروها شويه. OK, نوصلها لهنايا، نوصلها هنايا هكذا. هاي voilà. Voilà. Toujours des bugs musique تاع la version هادي مازال ما كيسقموهمش. Voilà. عندك شنو sur la plateforme؟ زوج أربعة ستة ثمانية. هاي 8 من هنايا 8 10 11. هاي معليش نص واحد. 8 1 2 3 4 5 6 8 9 10 11. Donc راكم تشوفوا بلي les Endermen راهم سبونين sans pitié. Donc j'espère que نكملوها حيينا. طيحه طيحه. هيا c'était un défi باش كل واحد يوسيها en survie، وانا راني نكمل ال défi تاعي parce que مليح مليح survie شباب. Créatif واش دير بها ولا لا لا. Voilà قريب نكملو la plateforme تاعنا، ومن بعد نروحو نجيبو صوالحنا من هيكا باش كي نبداو نخدمو le piège تاعنا à Enderman. مثلا هاد الجهة وهذيك الجهة. Donc عندنا très grande plateforme وين يسبونيو كاع les Endermen تاعنا. قلنا كاع. OK voilà انا كملنا قريب نكملو la plateforme تاعنا. Les Endermen راهم دايرين حالة، راهم مقلقين فينا. وشنو الواحد كي يكون يخدم لازم يهبط عينيه لتحت باش ما يشوفهمش. Voilà c'est très sinon تموت موتة مرختها. OK donc انا كملنا la plateforme. حنا واش نسحقو؟ نجيبو ال matériel تاعنا تاع le piège من الجهه هذيك من هيكا، ياك من هيكا من الليل تاعنا، ونعاودو نولو on va faire le piège تاعنا à la fin. OK donc la plateforme à spawn، la plateforme اللي نخدمو فيها تاع l'usine تاعنا اللي نجو ليها toujours. Bien ender eye. Donc à tout de suite. Voilà donc قبل ما نبداو نبناو ال piège الفوق هذاك لازم نسقمو le spawn تاعنا bien comme il faut. OK déjà ما درناش même pas pilier central. OK voilà ال pilier central نطلعو. OK alors واش نوصو حنايا؟ حاجه très essentielle لازم نبنو على روحتينا لهنايا. كيفاش؟ باش كي les Endermen ما يسبونيوش. Voilà c'est tout، هذا مكان. نحطو un coffre تاعنا، un petit coffre هذا خلي مازال. Donc هذه هي، راكم تشوفوا deux blocs et demi. Donc impossible هنا لداخل، impossible يسبونيو les Endermen. OK يسبونيو من الفوق mais الحل تاعها donc من بعد تشوفه. OK mais هنايا لداخل impossible impossible. Ça veut dire كي تجو نتوما من هذا الطريق امنه، ما كان حتى Enderman يعرض لكم في الطريق. OK ها هو. Voilà كي تكملوا، كي كنتو كملتوا هذه la plateforme اللي تبروتيجيكم من spawn، هاد la plateforme لازم تكون راه مع هذه، لازم تكون la même plateforme. علاش؟ كي يطيحوا les Endermen من هاد الجهه par exemple، الا كانت هذه كبيره ما يطيحوا لكمش لهنا على la plateforme. الا طاحوا تشوفوا la plateforme الفوقانيه les plus grandes، donc يطيحوا في ال vide. Mais كي نواسو le piège تاعنا ما يطيحوش كاع من les côtés، يطيحو غير في ال milieu. كيفاش نواسوها؟ سوف ترون الان. donc واش راح نواسي؟ لازم نريكوبيري la source d'eau تاعي هادي نسحقها. كيفاش نواسو؟ نواسوها من بعد. la source d'eau هادي نخلوها à la fin، OK، ومن بعد نبروتيجيو تاعنا الحاجة تاعنا. donc واش نواسو حنا دوكا؟ On va faire le piège، ياك؟ واش نسحقو؟ كيما قلنا مع الاول نسحقو deux stacks de deux، نسحقو هاد les barrières، les barreaux، نسحقو des pommes cheatées ولا des واسمو un shield، ça veut dire signe، le signe. واش نسحقو تاني؟ Normalement هذا ما كان. نسحقو اسمو تاعنا ال charbon، نحطو لهنا، ما نسحقوش pour construire، bien sûr نسحقو les الاخرين. Alors هادو هما اللي نسحقوهم pour l'usine تاعنا ولا pour le piège تاعنا. واش نواسو حنايا؟ لازم نبنو le pilier central. Alors le pilier central normalement لهنايا، non؟ ياك هذا هو ال pilier central تاعنا. Voilà، نبنو حتى الفوق. Voilà، شوفوا la hauteur تاعو تكون 43 blocs. راني نسمع فيكم، راهي الفوقا راهي مختلة كما راكم تسمعوا. Voilà، تشوفوا الدنيا راهي معمرة ب les endermen. Donc هادو نحوهم، OK. كيفاش نواسو؟ لازم هادوما les côtés عندي لهنا اسمو bien، عندي demi-dalle. لازم les côtés هاد le milieu لازم نبنو عليه باش كي les endermen voilà ما يروحوش، ما يصوتيوش لهنا، parce que c'est possible يصوتيو من هاد ال bloc لهيكا، mais impossible يصوتيو sur le côté، OK. Mais deux blocs يقدروا يصوتيو les endermen. حنا واش نواسو؟ لازم نقصو شويه le son تاعنا parce que راه مخلقنا بزاف le son. راهو music and sound، volume master، music jukebox، هاوس الكرياتور، نحطوها لهنا. Voilà نقصنا شويه le son تاع les endermen. حنا واش نواسو؟ Voilà، j'espère مانيش نشوف les endermen. Voilà، oui، tous les côtés نواسو la même chose، OK. بس هكذا باش ما نشوفش les endermen، OK. شفتو رخيص. Pommes cheatées. تبعني راح، OK عنده زهر. OK واش نوصي هنايا؟ هذا هو ما يقول لك le risque تاع la ferme à enderman في le في ال survival. اوه voilà، non، voilà هنايا مازالت وحده نضرب واحد. Voilà، donc tous les côtés كما راكم تشوفوا بنينا هاد l'empêchement. حنا واش نزيدو نواسو غير pour mettre la route تاعنا. حنايا لازم دوكا نبنو le piège تاعنا هنايا، هنا في ال milieu لهنايا لازم يجينا ال endermite، OK. هنايا لازم ناتيريوه لهنايا. Donc حنا واش نواسو؟ هنايا نواسو le barreau تاعنا ب le tapis. علاش؟ Parce que لازم نهربو منه، و le endermite ما يقدرش يطلع فوق le barreau، ما يقدرش يترافيرسيه، OK. حنايا دوكا نروحو من هاد الجهه نخلوه يسبوني شويه، OK. ومن بعد نكوبيو كلش هادو من لهنا، OK. Alors كيفاش نسبونيو؟ On fait spawner le endermite. قبل ما on fait spawner bien sûr قريب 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 لازم نعطولو اسم هذا ال endermite، sinon ديسبوينا. Alors واش نسموه؟ ها ها ها، نسموه ابو فلان. Voilà، donc ابو فلان زاد عندنا. Voilà، donc عندنا le signe تاعو، le nom. حنا واش نواسو؟ هادي ما نسحقوهاش، le signe نسحقوهم بعدا، la pomme cheatée نسحقوها دوكا. واش نسحقو؟ Les ender. Voilà، واش نواسو حنايا؟ Eh ben on va le faire spawner. كي تيليبورتيو plusieurs fois كيما راكم تشوفوا les cœurs تاعكم ينقصوا. واش تواسو؟ لازم تاكلوا les pommes cheatées. Voilà، ولا les وين راك يا l'endermite؟ Il faut spawner. علاش لازم تدو معاكم un max d'ender eye؟ وين راه ال endermite هذا؟ وين راك؟ Déjà قريب يخلص مازال ما سبوناش. وين راك؟ Eh ben ما سبوناش. قريب يخلصوا les œils les œils les yeux les œils. كاش ما حبش يسبوني جدو. عليك اروح تبعني تبعني. Voilà نتايا لهنا. Donc واش نواسولو حنا؟ نواسولو الضربه. Voilà voilà، حنا واش نواسو؟ On coupe هذا لهنايا، نكسرو هذا لهنايا. Voilà، واش نواسو تاني؟ نعطولو اسم سنبداو. Voilà، ابو فلان مرحبا بك. Voilà، donc le piège تاعنا الفوقا c'est bon كمل. حنا واش نواسو؟ لازم نبعدو عليه parce que les endermen راهم فيكسيين هنايا، كي نحطو لتحت يفيكسوه هو. او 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 ندير la source d'eau تاعي، راكم تشوفوه راحوا ليه directement. وراهي la source d'eau تاعي نسحقها دوكا. Voilà voilà، دينا la source d'eau تاعنا نسحقوها. Voilà كيما راكم تشوفوا الدنيا راهي تحت معمره. La plateforme هذه لازم دوكا نوصلها الحل تاعها. OK voilà، نشوفوا باش كيفاش يسبونيو غير لهنا. دوكا le piège commence à marcher، راكم تشوفوا بلي ça commence à marcher، بصح كيفاش يسبونيو لنا غير لهنا، يسبونيوش فوق la plateforme تاعنا الاخرى. OK دوك نوصل لكم الحل، نعطي لكم الحل. Alors حنا لازمنا la source infinie تاعنا نوصلوها لهنايا ومن بعد نكسروها. OK هيا وين راهي la source تاعنا؟ Voilà هنايا، تاك تاك تاك، نحطوها لهنا. OK حنا واش نواسو؟ Eh bien نعمروها لهنايا. او هكذا كي نواسوها حنا هكذايا. Les endermen ما عندهمش ال droit يسبونيو لهنايا كويسه. Voilà هذا هو الحل تاعو. ما نكوبيو هذه لهنا. Voilà on fait attention باش كي ما نطيحوش، parce que الا طحت لهنايا ما تعاودش تولي. هيا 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 هيا، donc نواسي كي نعمرها بالماء نعاودو نولو. OK هيا à tout de suite. Voilà دوكا كي عمرتوها نتوما كاع بالماء on se casse. OK وهكذا impossible يسبونيو les endermen هنايا. OK واه طيحه. Voilà احنا هديه فوقانيه تاني كنحوها normalement، تنحت هاي تنحت. Voilà eh ben. Donc le piège تاعنا il marche. راكم تشوفوا les niveaux وما يحبسوش يطيحوا sans، راك فاهمين؟ Voilà magnifique. Donc هنايا لتحت تقدروا توسعوا un système de تاع hopper يجمع لكم واسمو les ender. Les XP لازم توسعوهم وحدكم. OK، donc كي تقتلوا يعاودوا يطيحوا les enderman. بس نقتلوا شويه حنايا نشوفوا est-ce que يسبونيو الفوقه. Voilà، normalement يعاودوا يسبونيو. Voilà كيف يطيحوا، يشوفوا غير l'endermite هذاك يطيحوا عليه. هذا le fonctionnement تاع le piège تاعنا sans، كيما يقول لك، sans redstone. Voilà، وكيفاش تواسوا الطريق تاعكم يعني بلا يا ال bloc تاعي. Voilà ال bloc تاعكم كيفاش تواسوه بلا ما يسبونيو. Eh bien تواسو لهنا طريق من الفوق. Eh ben والطريق هادي bien sûr que تعمروها بالماء. هنا voilà voilà. اوه هكذايا voilà هكذا. والطريق تاعكم هادية تعمروها بالماء et cetera et cetera. OK، هادي لهنا tout au long واسو واحد quarantaine de blocs وهذا ما كان. OK voilà. Donc هاد l'usine ما اخترعتهاش انايا، شفتها في la communauté allemande تاع ماينكرافت، وماذا بيا ما شفتهاش كاع، ما لقيتهاش كاع في la communauté française تاع ماينكرافت. Donc حنايا انا ماذا بيا خاوتي les Algériens حنايا كوم نبروفيتيو من tout le monde ياك، وشويه من la communauté allemande. Donc اترككم في رعايه الله وحفظه، و هذه هي وهذا هو، و la prochaine fois ان شاء الله. السلام عليكم، la prochaine fois، السلام عليكم.